السلام عليكم، ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بالف خير. النهارده ان شاء الله هنعمل سمك بربون ورز صياديه يستاهلوا بقى. الاول نعمل اشتراك وسبسكرايب ولايك وكومنت حلوين زيكم. هنجيب في الكبه فلفل بارد او حامي زي ما انتوا حابين. معايا شويه فصوص توم مهروسين او صحيحين زي ما انتوا حابين برضو، بس انا كنت مفرزاه. بينجزني بصراحه في الاوقات اللي زي دي. البهارات ملح، فلفل اسمر، كمون بزياده شويه، وعصير ليمونه كبيره. احنا هنحتاج ليمونتين في الوصفه دي، بس الليمونه التانية هقول لكم هتتحط امتى ان شاء الله. احنا في الوقت ده كنا جبنا البربون، غسلناه ونضفنا بطنه وغسلناه بالواحده تحت الحنفيه وملحناه وسبناه في مصفى. بعد كده بعد ما خلطنا الخلطه هناخده اكبر جزء منها للبربون، لان دي طبعا التتبيله الاساسيه بتاعته. وهنسيب يعني جزء بسيط كده من الخلطه دي عشان خاطر الرز وباقي والسلطه وكده، لازم يبقى فيها نفس الطعم. في حله معانا بصلايه كبيره متقطعه، هنضيف الزيت وهنضيف البصل. احنا دلوقتي كده بنعمل الرز الصياديه. الرز الصياديه ده يا جماعه لو عملتوه بنفس الطريقه دي انتوا هتاخدوا احلى طعم ممكن تتخيلوه من اي رز صياديه في حياتك. بعد ما البصله بقت بني، هننزل عليها بقرن فلفل برضو حراق وفصين توم او معلقه من الخلطه اللي انا بقول لكم عليها دي، ودي الاحسن. شايفين الريحه دي؟ اقسم بالله قلبت العماره من حلاوتها ان شاء الله. اقول لكم برضو في تريكه تانية انا بعملها. دي الميه اللي كانت فيها التتبيله، بحب برضو اخلي منها عقد الرز. ضفنا الرز بتاعنا وهنقلب تقليبه وعلى نار عاليه. اول ما يتشرب هنطفي النار، هنهدي النار خالص. دلوقتي بصوا ما شاء الله الرز مفلفل، كل رزايه مخصمه الرزايه اللي جنب منها. الرز مفلفل وزي العسل زيكم ويستاهل بقكم والله العظيم. احنا هنا كده خلصنا 3/4 الوجبه. يا دوبك بس هنقفل الغطا بتاع الرز دقيقتين 3 على نار هاديه جدا زي الشمعه، وهيكون كده ان شاء الله خلص. احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ بعد كده قليت البربون وجهزت السلطه. السلطه بقى زي ما انت عايزه، طماطم بتوم، طماطم بجرجير وخضار زي ما انت حابه، المتوفر عندك اعمليه. بس طبق السلطه يا جماعه مهم جدا، لازم ما يكونش لازم يكون موجود على السفره بتاعتك. شايفين ما شاء الله الرز جميل ازاي؟ ما شاء الله الاكل زي العسل يستاهل بقكم والله. احنا كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا. يا رب يكون الفيديو عجبكم. عايزاكم تعملوا اشتراك لايك كومنت وسبسكرايب وتتابعوني وتقولي لي ايه اللي بتحبوا تشوفوه في الكومنتات، لان انتم مش بتعملوا كومنتات خالص وانا زعلانه قوي. عايزاكم ان شاء الله تكتبوا لي في الكومنتات ايه الحاجات اللي انتم بتحبوها عشان انزل لكم منها. بحبكم قوي، وان شاء الله الصفحه هتكبر بوجودكم، وقابلكم على خير ان شاء الله.